السلام عليكم. في هذا الفيديو غنخدموا ليتود فونكسيون اولا الدرس ديال لي جينيراليتي سور لي فونكسيون. الوغ اليوم غنحاول نخدم معكم واحد ليكزارسيس او ميم طون نديروا مراجعه للدرس. الوغ بالنسبه لليكزارسيس عندي واحد الفونكسيون f de x égale à 2x au carré moins 5x plus 3. داكوغ، وهذه غادي نحاولوا نخدموها. الوغ اول كيسيون كان هو ديتيرميني الدومين دو ديفينيسيون. بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون فقط واحد المراجعه خفيفه. بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون حتى غتاخذوا يعني جوج عندكم دو كا. عندي الغاسين فونكسيون ايراسيونيل و فونكسيون راسيونيل. عندي هنا ا وهنا ا على بي. الا كانت عندي هذه الوغ الكونديسيون ديالها هو ا سوبيريور ايغال ا 0. هذه الكونديسيون ديالها ان بي ديفيرون دو زيرو صافي. يعني الا كان عندي المقام خصو يكون كيخالف الصفر، الا كان عندي الجذر داكشي اللي في وسط الجذر خصو يكون اكبر او يساوي الصفر. فقط هادو هما لي كا اللي خصنا نردو ليهم البال. ما حد ما عندي حتى وحده دونك راه ما كاينش عندي كونديسيون، دونك راه كلشي الاعداد ما عنديش معاهم مشكل، كنقولوا راه عندنا اخ. وبالنسبه للفونكسيون بولينوميال فايت لينا قرينا شنو هي فونكسيون بولينوميال. بالنسبه للفونكسيون بولينوميال فكتكون دومين دو ديفينيسيون هي ار، هادشي باغ ديفينيسيون. دي فوا كنلقاو دي فونكسيون اللي فيهم جوج، يعني مجموعين لينا جوج شروط. الوغ لا كانوا جوج شروط كتجمعوني هادو جوج ديال الشروط. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل باش كتكون عندي راسين x موان 2 بلس 1 سور x بلس 1 مثلا. الوغ هنا شنو غندير الدومين دو ديفينيسيون هي ديما كنقولوا بحال هكا كيلكو سوا x ابارتيان ا. هنا كنحطوا لي كونديسيون اللي عندنا. الوغ غنقول لي بلي خص x موان 2 تكون كبر او تساوي الصفر، اي x بلس 1 خصها تكون ديفيرون دو زيرو. الوغ هادي كتعطينا ان x خصها تكون كبر من جوج، هادي كتعطينا بلي x خصها تكون ديفيرون ديال موان 1. الوغ عندي موان 1 هنا وعندي 2 هنايا. الاولى قالت لي خذي لي اكس كبار من جوج، والثانيه خصها تكون ديفيرون، يعني هذا الشرط ما حدي غناخذ غير من جوج الفوق، يعني راه موان 1 اصلا ما كايناش. دونك بالنسبه لهاد الحاله هذه فكنقولوا بلي دي دو اف ايغال الوغ 2 ما عنديش فيها مشكل. الوغ من 2 حتى بلس لانفيني. داكوغ. الوغ هنا مثلا داروا لنا دو كونديسيون. المهم بحال هكا كتبقاو الدراسه ديال على حساب لي كونديسيون اللي عندك وكتقدر تخرج منها الدومين دو ديفينيسيون. ناخذ هذا ليكزامبل هذا. الوغ بالنسبه لهنايا انا عندي فونكسيون اللي هي بولينوميال، يعني ما عنديش مشكل. اشنو قلنا فونكسيون بولينوميال؟ الوغ الاولى اون اف دو اف. الوغ خصكم تردوا البال، اف هي فونكسيون و اف دو اكس هي عدد. عمركم تقولوا اف دو اكس ايت اون فونكسيون. الوغ هذيك واحد مغالطه كبيره. راه ضروري كنقولوا اون اف ايت اون فونكسيون بولينوميال. الوغ يعني هادشي الوغ يعني ما كاين ما نبرهن فيها. دي دو اف تيغال ار. فوالا. الوغ ندوزو كيسيون 2. عندي كالكولي ليماج ديال 5 sur 4. الوغ هنا غادي غير نحسب فاش كنقول ايماج فكتكون اف دو اكس تيغال ايغريك. الوغ ايغريك هو ليماج ديال اكس بالداله اف. داكوغ. الوغ سي كوا ليماج دو 5 sur 4؟ الوغ غادي نعوضو 5 sur 4 في هاد ليكواسيون. اذا في بلاصه اكس غنحط 5 sur 4. 5 sur 4 au carré moins 5 fois 5 sur 4 plus 3. ودابا ما عليا غير نبسط هاد الكتابه باش نشوف شحال غتساوي لي هاد ليماج هادي. الوغ 2 fois 25 sur هادي هي 16 بين 4 و 6 هي 16. الوغ غنردها هي جوج في 8 باش تختزل لي مع ديك جوج. ناقص 25 على 4 زائد 3. الوغ هنا قلنا غتمشي هذه مع هذه غتبقى لي 25 على 8. اذا غنحاول ندير واحد الكسر موحد باين لي غتكون 8. دونك هنا باش دونك هذه غتولي جوج في 25 على 8 زائد 3 في 8 هي 24 على 8.
الوغ هنايا 25 ناقص جوج ديال 25 هي ناقص واحد 25 وحده، وناقص 25 زائد 24 على 8 فكتساوي ناقص واحد على 8. الوغ ليماج ديال اف ديال 5 sur 4 هي moins 1 sur 8. Deuxième question 3. Pour tout x de R, f de x supérieur ou égal à f de x supérieur ou égal à moins 1 sur 8. Alors, باش نبينو هاد بحال داكشي اللي كنا درنا في لي زينيكواسيون، فكنديرو la soustraction وغنديرو étude de signe. Alors غنديرو f de x moins 1 sur 8، وهذه خصها تخرج ليا واحد العدد اللي هو اكبر من صفر باش تكون هاد المتساويه صحيحه. الوغ غادي نعوض 2x au carré moins 5x plus 3 plus 1 sur 8 لان موان مع موان غتعطيني بلس. الوغ و شوفوا شحال تعطيني هنايا. غادي نوحد هذا المقام هذا 3 في 8 على 8 زائد 1 على 8 تعطيني 24 على 8 زائد 1 على 8 دونك هي 25 على 8. الوغ غتعطيني 2x au carré moins 5x plus 25 sur 8. الوغ دابا اشنو غادي نديرو لهادي؟ الوغ خصني باش نلقى ايتود دو سين ضروري خصني نعمل اولا نخرج بعدا شنو هما دوك لي سوليوشن بدلتا، لان هذوك لي سوليوشن هما اللي كيقولوا لنا فين كتنعدم باش نقدروا نديرو ايتود دو سين. داكوغ. الوغ انا غندير ليتود دو سين. اول حاجه غادي ندير دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. الوغ دلتا تيغال موان بي او كاري هي 25 موان 4 fois 2 fois 25 sur 8. الوغ غتمشي ليا هاد موان. الوغ موان 4 fois 2 هي 8 sur 8 غتمشي دونك كتبقى ليا موان 25. 25 موان 25 هي 0. الوغ فاش كيكون عندنا دلتا كتساوي 0 دونك عندنا غير حل واحد. هنا عندي اكس او كاري وعندي حل واحد، يعني تما غتكون لينا اس 2. عقلوا على هادي. الوغ اكس الوحيد اللي عندنا هو موان بي على 2 ا اللي هي 5 sur 4. داكوغ. الوغ هذا هو سوليوشن. الوغ كاينه الحل انني نجي ندير بحال هكا الطابلو دو سين. ندير اف دو اكس ناقص 1 على 8. قلنا السوليوشن يعني فاش كتنعدم هي 5 على 4 موان لانفيني بلس لانفيني اي غتكون عندي. الوغ هنا كنقدر نجي ندرس الاشاره. الوغ فاش كان الا جيت هنا لقيت مثلا هنا كاين زيرو، الا عوضت زيرو شحال تعطيني؟ الوغ لا عوضنا زيرو زيرو تعطيني 25 sur 5 sur 8 يعني بوزيتيف. لا عوضت باغ اكزومبل واحد العدد اللي هو بوزيتيف. الوغ 2 مثلا. الوغ ثم تعطيك 2 fois 4 moins 10 plus 25 sur 8. الوغ 8 هنايا تعطيني 8 moins 10 هي moins 2 plus 25 sur 8 غتعطينا واحد العدد اللي هو بوزيتيف. الوغ حتى هي بوزيتيف. الوغ كاينه هاد القضيه انكم تحسبوها بحال هكا. سينو انا اشنو كنديرو شنو كتعطينا دلتا؟ كتعطينا داك العدد باش نقدروا نعملو يعني. او كيفاش كنعملو؟ كنجيو شنو هي ا هي 2. الوغ غتولي عندي 2 عامل الاكس ناقص 5 على 4 أس 2. كما قلت لكم عندي هي داك الحل بوحدو دونك غتولي هي اكس ناقص 5 على 4 أس 2. يعني دلتا عاونتني في انني نعمل. الوغ كاينه هاد الطريقه هادي. سينو فالطريقه ديال اشاره ا وعكس اشاره ا الا كنتو عاقلين لها سي بون. الوغ هادو هما الطرق اللي نقدروا نديرو بهم ايتود دو سين. الوغ لقينا بلي في ار كامله اف دو اكس كتكون ديما كبر من ناقص 1 على 8 كيف ما كيسيون با سي بون. ندوزو ليكزارسيس 4 pardon question 4. Déduire que moins 1 sur 8 est une valeur minimale. Alors شنو كتعني لنا f de x اكبر او تساوي 1 sur 8؟ يعني ان f de x حتى هي راه الفالور مينيمال ديالها هي moins 1 sur 8 لان لقينا بلي في r كامله f de x كتكون كبار او تساوي moins 1 sur 8. الوغ شنو هي moins 1 sur 8 لا عقلتو؟
فاش درنا الايماج ديال اف ديال 5 sur 4 لقيناها هي -1 sur 8. الوغ اف دو اكس فلقيناها اكبر او تساوي، يعني ساوات لينا اف دو اكس فهي كتساوي -1 sur 8 فواحد العدد. داكوغ، يعني -1 sur 8 هي ليماج ديال 5 sur 4. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا. الوغ الاولى هذيك اللي درنا قبيله لقينا بلي اف دو اكس راها كتكون كبر او تساوي ناقص 1 على 8، هذه في ار كامله. ولكن اكبر او تساوي هذيك او كتقول لنا بلي تقدر ما تكونش هذيك -1 sur 8 فالور مينيمال. alors شكون اللي كيأكد لي انا ديك -1 sur 8 valeur minimale, c'est que l'image de f ديال f de 5 sur 4 est égale à -1 sur 8. يعني راه حنا وصلات ديك f de x وصلت لديك النقطه 5 على 4. داكوغ، الوغ ما حدث دونك هذيك هي الفالور مينيمال دو اف دو اكس. نتمنى تكونوا فهمتوا شويه الكونسيبت. alors كنقولوا بلي راه -1 sur 8 est une valeur minimale. Deuxième question 5. alors عندي déterminer les points d'intersection de CF de CG, je pense que باغيين يقولوا voilà, avec l'axe des abscisses. alors هذاك لا كورب représentative، يعني داك لا كورب اللي مبيان او المنحنى اللي كيمثل لينا الداله، قالوا لنا بغاو يعرفوا فين كيتقاطع مع مع هادو ديال لي زابسيس، لاكس دي زابسيس، وهذا لاكس دي زوردوني. ابسيس كنهضروا على اكس، و اوردوني كنهضروا على ايغريك. داكوغ، الوغ قلنا لي زابسيس و لي زوردوني بغاو فين كيتقاطع لينا هاد لا كورب مع لاكس دي زابسيس. امتى كيتقاطع؟ امتى كيجي لا كورب وكيولي كيقطع هاد لاكس دي زابسيس؟ فاش كتكون ايغريك كتساوي 0، لان فين جات ايغريك كتساوي 0؟ هي هنايا. الوغ لا كانت ايغريك كتساوي 0 فهنايا كيكونوا دوك لي بوين اللي كيتقاطعوا فيهم. داكوغ، الوغ نحاولوا نخدموا بلوجيك. الوغ فاش كتكون اف دو اكس كتساوي 0، لان ديما ردوا البال اف دو اكس راه هي ايغريك في المنحنى و اكس راه هي اكس في المنحنى. داكوغ، الوغ فاش كنقول اف دو اكس كتيغال 0 يعني بغيت نعرف فين كتكون ايغريك كتكون كتساوي 0. الوغ هنا يعني باش نقول اف دو اكس تيغال 0 الوغ خصني نحل المعادله. الوغ غادي نمشي نحاول نحل المعادله دو اكس او كاري موان 5 اكس بلس 3 تيغال 0. الوغ الفو ريزودر هاد ليكواسيون هادي. الوغ باش نديرو ليكواسيون ديال دوزيام دوغري كنحسبو دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. بي او كاري الوغ هي 25 moins 4 fois 2 fois 3. Alors 4 fois 2 هي 8 fois 3 c'est 24. Alors c'est 25 moins 24 égale à 1. Alors supérieur à 0. Alors x1 هي moins b moins 4 racine delta sur 2a. Alors شنو هي moins b هي 5. racine 1 هو 1 على 2 fois 2 اللي هي 4. alors 4 على 4 c'est 1. x2 c'est moins b plus racine delta sur 2a. alors 5 plus 1 sur 4 c'est 6 sur 4 c'est 3 sur 2. d'accord. alors هنا لقينا بلي كاينين deux points. alors les points d'intersection de CF ou la CG qui تسمى avec l'axe des abscisses هو النقطة الأولى. شنو هي إكس الأولى؟ هي 1 و إيغريك فيهم بجوج راه هي 0. ردوا البال. الثانية هي 3 sur 2 0. سي بون. اللي تابعو قالنا déterminer les points d'intersection ديال هذاك لا كورب مع لاكس دي زوردوني. الوغ عاوتاني غنشوفوا نقاط التقاطع ديال هذاك المنحنى مع محور ديال الاراتيب. الوغ دابا امتى كيكون هذاك الاراتيب كيتقاطع؟ فاش كيكون اكس كتساوي 0. الوغ اكس هذه ما تكونش عندها قيمه يعني تكون كتساوي 0
عاد هنا تقدر y نعرفوا القيم ديالها. الوغ هنا في بلاصه قبيله درنا اف دو اكس تيغال 0. الوغ دابا خصنا نحسبوا اف دو 0 داكوغ، حيت اكس خصها تكون كتساوي 0 باش نعرفوا فاش كتقاطع لا كورب مع لاكس ديزوردوني. سي بون. الوغ غنحسب اف دو 0 هي 2 فوا 0 au carré moins 5 fois 0 plus 3. الوغ هتمشي لي هادو 0 0 غتبقى لي 3. الوغ لو بوين هنا عندي بوين وحده اللي هي 0 3 هي البوين دانترسيكسيون ديال سي اف افيك لاكس دي اوردوني. Alors d'abord عرفنا les points d'intersection ديال la courbe avec l'axe des abscisses et aussi avec l'axe des ordonnées. Alors d'abord ندوزو باش نétudier les variations de f يعني دراسة تغيرات الدالة f. بالنسبة لليتود دو فارياسيون في الدرس شنو قالولنا خصنا ناخدو واحد x supérieur non. Alors le cours ديالنا شنو قالنا في l'étude ديال variation de f. On va calculer f de x moins f de y على x moins y وخصنا نشوفو لو سين ديالها. الا كانت كبر من الصفر دوك راه لو فونكسيون كرواسونت، كانت صغير من الصفر دونك راه لا فونكسيون ديكرواسونت. et bien sûr que x et y appartient à d de f. d'accord. ضروري هذاك x و y اللي كنهضروا عليهم خصهم يكونوا كينتميو للدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون حنا خدامين عليها. دونك هنا حتى انا داكشي اللي غادي ندير غناخذ واحد x و y وغادي نحاول ندير دراسه الداله. الوغ f de x moins f de y على x moins y غنعوض هي 2x au carré moins 5x plus 3 والاخرى غادي نردها هي y دونك هي moins 2y au carré moins مع moins دونك انا ديريكتومون غندخل الاشاره يمكن لكم نتوما تعاودوها بشويه عليكم. الوغ هنا moins مع moins غتولي plus 5y et moins 3. الوغ plus 3 moins 3 غتمشي والكسر غتكون فيه x moins y. الوغ هنا نحاول نشوف واش كاين شي تعميل شي اختزال. عندي هنا جوج عامل x au carré moins y au carré وهنا عندي moins 5 عامل x moins y. سي بون نتمنى تكون بانت لكم. الوغ هنا هذه متطابقه هامه على شكل a والسيتنا ناقص b والسيتنا اللي كتساوي a moins b عامل a plus b. Alors 2x moins y عامل x plus y moins 5x moins y على x moins y. et maintenant نقدروا اننا نعملوا الفوق باش نختزلوا. ضروري نعملوا عاد نختزلوا. alors x moins y عامل 2 عامل x plus y moins 5 على x plus moins y. alors غتمشي دابا هذه مع هذه وغتبقى ليا غير 2x plus 2y moins 5. alors هنا عطاتني واحد ليكسبرسيون اللي ما بايناش. دي فوا كتعطيني ديريكتومون واحد ليكسبرسيون اللي كتكون بوزيتيف اولا ديريكتومون واحد ليكسبرسيون اللي كتكون نيجاتيف. alors فاش الا كان يعني نيشان عطاتكم بان بوزيتيف الا كانت هنا كبر من صفر يعني راه هذيك لا فونكسيون فهي تزايدي على الدومين دو ديفينيسيون كامل. الا كانت باينه صغار من صفر دونك راه كتكون ثاني ديكروسونت في دومين دو ديفينيسيون كامل. فاش كتكونش باين ما بايناش يعني كتكون هنا وهنا يعني هنا تزايدها تناقص تما كنكونوا كاينين تغيرات اللي غادي نحاولوا ندرسوهم. الوغ هنا خرجت لي هذه كما قلنا عدد اللي هو ما باينش. سي بون. الوغ شنو كنا لقينا في الكيسيون 4 لقينا بلي -1 sur 8 est une valeur minimale. امتى كتكون عندنا فالور مينيمال؟ الوغ فالور مينيمال يعني ديك القيمه القصوى الصغيره الادنى، القيمه الادنى اللي كتوصل لها. يعني فامتى كتجي وكتوصل لواحد لو بوين وكتعاود تمشي ما حددناها حنا خدامين في ار كامل. الوغ في هذيك لو بوين فهي كتبدل لي فارياسيون ديالها. يعني حنا غادي نركزوا على هذيك لي بوين. بالنسبه ل -1 sur 8
فالور مينيمال، ولكن شنو هي الاصل ديالها؟ الوغ عندي اف ديال 5 sur 4 هي اللي كتساوي موان 1 sur 8 اي موان 1 sur 8 فالور مينيمال، يعني غناخدو هاد موان 5 sur 4 سي بون. هنا غادي نحاولوا نقسموا الخدمه، غنشوف فاش كتكون اكس انفيريور ا 5 sur 4 اي فاش تكون اكس اكبر من 5 sur 4 نقدروا نخليوها او ايغال سي بون. الوغ الا كانت اكس فناخذ حتى ايغريك نفس الحاجه. الوغ هنا غنضربوا جوج اكس تعطينا موان 5 sur 2 غتختزل 2 مع 2، وهنا 2 ايغريك كتعطينا انفيريور ا 5 sur 2 حتى هي 2 اكس 5 sur 2 y 5 sur 2 سي بون. اي دابا غادي نجمع، الا جمعنا هذا عطينا 2 اكس بلس 2 y اصغر من 5 sur 2 بلس 5 sur 2 اللي هي 10 sur 2 واللي هي 5. الوغ فاش غنجيبو هنا الموان غنطيحو في هاد ليكسبرسيون اللي عندنا 2 اكس بلس 2 y موان 5 سي انفيريور ا 0. هادشي كيعني بلي اف دو اكس موان اف دو y على اكس موان y انفيريور ا 0، كيعني بلي لا فونكسيون elle est décroissante، يعني f est une fonction décroissante sur قلنا صغر يعني من موان لانفيني حتى 5 sur 4 سي بون. الوغ ميم شوز هنا غتخرج لنا بلي 2 اكس بلس 2 y موان 5 supérieur 0 يعني f فونكسيون اللي هي croissante sur من 5 sur 4 الفوق، يعني 5 sur 4 بلس لانفيني. كروسونس كنعملوها بحال هكا، و ديكروسونس كنعني بها انها هاد السهم كيكون هابط لتحت سي بون. الوغ دابا ندوزو للكيسيون التالي. الوغ هنا الطابلو دو فارياسيون هو اللي كنقولوا امتى كتكون تزايديه تناقصيه، يعني كيعطينا هاد المعلومات. الوغ الطابلو دو فارياسيون كيكون على هذا الشكل هذا، كنقولوا اكس يعني في اين مجال كاينين، و اف كنشوفوا هي اما الفونكسيون لي فارياسيون ديالها اولا حتى الاعداد اف دو اكس اللي امتى كيكونوا اكبر من صفر اولا صغر من صفر اولا كيفاش كيكونوا دايرين سي بون. الوغ حنا خدامين في ار يعني من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. شكون هي النقطه اللي دارت لنا الفارق؟ هي 5 sur 4 هي اللي قسمات لينا الخدمه سي بون. الوغ قلنا الا كانت صغر من 5 sur 4 كتكون ديكروسونت كنديرو بحال هكا، ولا كانت كروسونت كنديرو لها بحال هكا، وهنا كتكون اف ديال 5 sur 4 ديجا حسبناها 5 sur 4 لقيناها كتساوي موان 1 sur 8، يعني نقدروا نكتبوا موان 1 sur 8 اي فوالا ليكزارسيس.